اللي القضية ديالو دات ضجه اعلامية كبيره. اليوم القضية بانت خيوطها الحقيقية والصورة وضحت أكثر بخصوص هذا الشخص. القصة بدات فاش توقف بسبب الفيديو اللي انتشر مباشرة أثناء مباراة الجزائر مع نيجيريا، ولكن ملي الشرطة فتشوا التليفون ديالو لقاو مفاجأة. التليفون ديالو كان عامر فيديوهات تهين وتسيء للمغرب وللمغاربة بشكل كبير. كان كاين وين نشرها غير يوصل لبلادو الجزائر باش يدير ال buzz. دابا الامور ما بقاتش غير في القضية الاولى وفي الفيديو اللي انتشر في البداية واللي قال بانه فيديو للضحك فقط، ولات قضية اهانه دولة والمس بالمقدسات. هو دابا كيتحاكم مع اربعة ديال الاشخاص اخرين اللي مشاركين في هذه الافعال واللي تعرضوا على وكيل الملك اللي قرر يتابعهم في حاله اعتقال. الوجهة كانت هي سجن العرجات، تما فين غادي.